من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم أبرأ وصيبا في اللمس راحة كم أبرأ من ربقة الأنام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن علي وعن عثمان للكرام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ فاغفر لنا شيخنا واغفر لقارئنا سألتك الخير يا ذا الجود والكرم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث أمامي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق